السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة العجلة أو غرزة الدوائر لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير، أو نستخدمها في الملابس لعمل بلوزة أو بلوفر أو كارديجان، وكمان ممكن نعمل منها شنطة وطاقية وشال مستطيل، يعني نقدر نستغلها أكثر من استغلال. أتمنى إن غرزة النهاردة أو فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط وينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنشتغل بلونين، نقدر نشتغلها بلون واحد او اتنين او اكثر زي ما انتوا حابين. الغرزة جميلة ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. عدد سلاسل البداية بيكون مضاعفات رقم 8، وبعد ما بضاعف رقم 8 في النهاية خالص بزود 4 سلاسل، منهم 3 سلاسل بعتبرهم اول عمود بلفة موجود عندي. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية بسيب مسافة من الخيط وبلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. بدخل داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج منه. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. عشان أبتدي أكون سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8. أرجع تاني. 1 2 3 4 5 6 7 8. كمان مرة. 1 2 3 4 5 6 7 8. هنكتفي بهذا القدر من المضاعفات، لكن انتوا طبعا تقدروا تضاعفوا لغاية ما توصلوا لحجم المشغولات اللي بتشغلوها. يعني لو بتعملي بطانية بيبي بتشوفي عرضها كام، او بتشوفي العرض بتاع البطانية كام، وتشتغلي عدد سلاسل البداية كامل على العرض المقاس اللي انت حباه، وبعد كده بترتفعي طول البطانية بنفس الطريقة اللي هنشتغلها مع بعض. في النهاية برتفع سلسلة بتكون هي بس المكملة للعدد معايا، وثلاث سلاسل ارتفاع كمان ليا العمود بلفة الأول، يعني 4 سلاسل بعد مضاعفات رقم 8. 1 2 3. هسيب 1 2 3 واروح لسلسلة رقم 4 ابتدي اشتغل فيها 3 غرزة عمود بلف. بشتغل في غرزتنا النهاردة بغرزة العمود بلفة وغرزة الحشو، ويعني بنشتغل بطريقة غرزة الكلاستر في بعض الأماكن، إن أنا بشتغل أكتر من مكان، بس بشتغل العمود لغاية نصه، وفي النهاية بقفلهم كلهم بحلقة واحدة من فوق. بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة عشان أشتغل عمود بلفة واحدة، بلف مرة واحدة على الإبرة. بيكون معايا حلقتين، بسيب بقى 1 2 3 سلاسل واروح لرقم 4 بدخل فيها، اسحب الخيط واخرج منها. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده عمود 2 3 4. ابتديت باربع اعمده وبختم كمان باربع اعمده. من تحت بسيب 1 2 3 مسافات او 3 سلاسل، واروح لسلسله رقم 4 في الحلقه الخلفيه. بدخل اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره حلقتين، بلف الخيط واخرج بينهم بغرزه حشو. ارجع هلف الخيط على الابرة، هسيب 3 فراغات من تحت. 1 2 3 واروح للفراغ رقم 4 باخد منه حلقتين، الحلقة الخلفية والمطب زي ما احنا شايفين على الابرة، وابتدي اكون 7 غرزة عمود بلفة. من فوق ما باخدش اي سلاسل او مسافات، بمشي على طول اشتغل. 1 2 3 4 5 6 7. السبع غرز في نفس الفراغ. ابتدي هعد بقى من بعد الغرزة اللي انا اشتغلتها. 1 2 3، وفي رقم 4 بدخل في الحلقة الخلفية اعمل حشو. لو بشتغل على السلسلة غرزة واحدة بشتغل في الحلقة الخلفية بس، لكن لما بشتغل اكتر من غرزة باخد الحلقة الخلفية مع المطب يا بنات. ده عشان خاطر ايه؟ عشان خاطر ما تتشدش معايا الحلقة الخلفية فقط لا غير. ارجع بسيب من تحت بقى 1 2 3، وفي رقم 4 هروح اشتغل تاني 7 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 بفراغ بسيبهم، اشتغل 7 عمود في نفس الفراغ اللي رابع. 1 2 3 4 5 6 7. وبكرر دوت. بسيب من تحت 1 2 3، وفي رقم 4 بعمل غرزة حشو،
واكرر دوت لغاية نهاية السطر. الف الخيط على الابرة، بسيب 1 2 3، وفي اخر فراغ بدخل اشتغل 4 عمود بلفة، وفي اخر عمود منهم ببتدي اغير اللون للون الجديد. 1 2 3. عشان اغير اللون بقى يا بنات ركزوا معايا، بيكون عندي على الابره حلقه، بلف الخيط لفه واحده، لان كده كده بشتغل عمود بلفه واحده، اذا معناه ان انا بلف الخيط على الابره مره واحده. اصبح معايا حلقتين، هدخل فراغي وهو هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، اتبقوا حلقتين. لو بكمل بنفس اللون هكمل الف الخيط واخرج من حلقتين، لكن لو بشتغل بلون جديد خلاص هبتدي اضيف اللون الجديد، بجيبه وابتدي اسيب منه مسافة والفه حلقة على الهوا بالشكل ده. بامكانك تسحبي الحلقة دي على طول من تحت الحلقتين اللي عندك على الابرة، لكن انا بفضل اقفلها عقدة بداية في البداية، وبعد كده اسحب الحلقة بعد ما نقفلها عقدة من الحلقتين. وفي المكان ده هبتدي بقى اشتغل السطر اللي جاي. هفك بس شوية من الخيط وارجع لكم تاني. نبتدي السطر الجديد. السطر الجديد بشتغله بغرزة حشو، ارتفاع سلسلة، ارتفاع غرزة الحشو. اللون الابيض هسيبه هنا لاني بشتغل باللون اللي انا البينك ده والاحمر، ولون بطيخي شوية بشتغل بيه رايح جاي، فمعنى كده ان انا هوصل لنفس المكان تاني. لكن انا لو بشتغل في غرزة ولازم اسحب الخيط من الجهة التانية، فبسحب معايا الخيط تحت الغرز، لكن انا هنا مش بشتغل غرزة بسحب الخيط من الجهة التانية، لا انا هرجع لها تاني، فبالتالي بسيب الخيط الابيض هنا. ارتفعت سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، بس اللي انا هاخده معايا هو خيط البداية دوت عشان اخفيه معايا. اول فراغ بدخل وبشتغل فوقيه غرزة حشو، بعد كده 3 سلسلة، 1 2 3. وهبتدي بعد ال3 سلاسل اشتغل يا بنات؟ هشتغل غرزة كلاستر مكونة من 7 غرزة عمود بلفة. يعني بلف الخيط على الإبرة، هدخل في أول فراغ يقابلني بعد طبعا غرزة الحشو. أنا اشتغلت في أول فراغ غرزة حشو، أول فراغ بعدهم بشتغل أدخل أسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة 3 حلقات، ألف الخيط وأخرج من حلقتين بس وخلي الحلقة الأخيرة. أنا كده اشتغلت العمود ده لغاية نصه، هلف الخيط وده تاني غرزة، أدخل أسحب الخيط وأخرج وألف الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الحلقة الأخيرة، تالت غرزة اهو العمود اللي تحت، ادخل اسحب الخيط واخرج والف الخيط واخرج من حلقتين بس واخلي الحلقه الاخيره. هلاقي غرزه الحشو بردك بكرر فيها، الف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. هرجع اخد 3 عمود من ال3 عمود اللي كانوا في ال7 تحت، هلف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. انا كده عندي الحلقه الاساسيه، مش هحسبها دلوقتي، بعد بقى 1 2 3 4 5 6 7. معايا ال7 حلقات بالاضافه للحلقه الاساسيه، هلف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده. هاخد 3 سلاسل مسافه، 1 2 3. وهروح فين يا بنات بقى؟ شايفين الغرزه اللي في المنتصف دي اللي هي بعد ال3 اللي انا اشتغلتهم؟ هدخل اشتغل فوقيها غرزه حشو بالشكل ده. ارجع اخد 3 سلسله، 1 2 3، واروح تاني اشتغل 7 غرزة عمود، باخد 1 2 3 وغرزة الحشو 4 و1 2 3 من هنا. هلف الخيط، بدخل في اول فراغ يقابلني، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين كده، 1 2 3 فوق غرزة الحشو دي رقم 4 5 6 7. معايا 8 حلقات على الإبرة، ألف الخيط واخرج منهم ال8 وبرتفع 1 2 3 سلسلة، وفي الغرزة اللي في المنتصف اللي جاية على طول بشتغل غرزة حشو تاني، 3 سلسلة، 1 2 3، واروح اكرر 1 2 3. الحشو يبقى 4 5 6 7. 8 حلقات على الإبرة، 1 2 3 4 5 6 7 8. ألف الخيط واخرج منهم 3 سلسلة، 1 2 3،
وفي تالت سلسلة ارتفاع من عندي تحت كده او الاخيرة اهي، السلسلة الاخيرة 1 2 3 هدخل اخد منها حلقتين واشتغل غرزة حشو. ما غيرتش اللون في غرزة الحشو الاخيرة لان كده كده هشتغل بنفس اللون السطر كمان اللي جاي. لو ناخد بالنا ان احنا خلاص ابتدت الدوائر تتكون معايا. اول سطر بيكون عبارة عن نص دايرة، ما بيكونش دايرة كاملة، لكن السطور اللي جاية بعد كده هي اللي هتكمل لي شكل الدوائر. السطر اللي جاي ببتدي بغرزة حشو، سلسلة بلف شغلي الناحية التانية وبشتغل في نفس الفراغ فوق الحشو حشو، وابتدي من مكان الحشو دي هلف الخيط على الابرة، بسيب الثلاث سلاسل. شايفين المكان اللي في المنتصف ده بتاع رأس الغرزة اللي هي فيها 7 عمود من تحت، هشتغل فيه 7 عمود من فوق. واحد بس عمود كامل بقى، يعني تحت انا كنت بشتغل عمود لغاية نص عشان اقفلهم كلهم في حالة واحدة من تحت، لا هنا بشتغل عمود كامل. 1 2 3 4 5 6 7. هسيب الثلاث سلاسل وبروح فوق غرزة الحشو اشغل حشو زيها بالظبط كده. اكتملت العجلة او الدائرة زي ما احنا شايفين. بلف الخيط على الابرة مرة تانية واروح بقى اسيب الثلاث سلاسل واروح هنا فوق غرزة الكلاستر اللي فيها 7 عمود، اشتغل 7 عمود زيهم بس بشتغلهم كاملين. تحت هنا كانوا 7 عمود لغاية نصهم، هنا كاملين. 1 2 3 4 5 6 7. بعد السبعة بسيب الثلاث سلاسل واروح فوق الحشو اشغل حشو كده. خلاص يا بنات بصوا، طبعا السطر اللي جاي هنبتدي نشتغل باللون الابيض. الف الخيط واسيب الثلاث سلاسل واشتغل 7 حشو. بعد السبع 7 عمود، عفوا 7 عمود بلفه. بعد ال7 عمود بسيب الثلاث سلاسل واشتغل غرزه حشو. هكمل 7 عمود وارجع لكم نشغل الحشو ونغير اللون الجديد مع بعض. في نهايه السطر بنروح نشغل غرزه الحشو. بدخل فوق مكان غرزه الحشو الاخيره اهي، اسحب الخيط واخرج. هسيب بقى اللون البينك هرجع له تاني بعد ما اخلص السطرين اللي جايين. هلف الخيط بقى الابيض باخده معايا الفه واسحبه من الحلقتين الموجودين عندي ايه على الابره. هرتفع في المكان ده 1 2 3 وهعتبرهم فقط مجرد ارتفاع، مش مكان شغل ولا حاجه. لو بتعتبريهم عمود بلفه هعتبرهم واحد من الاعمده، لكن انا مش هعتبرهم عمود بلفه، هعتبرهم بس فقط مجرد ارتفاع. هلف الخيط بقى واخد من هنا اول غرزه بدخل فيها، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واشتغلها كده لغايه نصها واخلي الحلقه الاخيره كده 1، والغرزة اللي بعدها كمان 2، واللي بعدها 3. وما تنسوش ان انا اشتغلت من اول الاولى. يبقى كده 1 2 3 والحلقة الاساسية بس السلاسل الارتفاع كانت سلاسل رقم 4. يبقى عندي الحلقة الاساسية بعد الثلاث سلاسل و1 2 3 4، والرابع الاربعة يا بنات وبكرر اشتغلتهم من اول فراغ. هلف الخيط واخرج من الاربعة زي ما احنا شايفين بالشكل دوت اهو. بعد كده هاخد 3 سلاسل 1 2 3 وهروح اشتغل في الغرزة اللي جاية على طول غرزة حشو. 1 2 3 هيقابلني بقى هنا 7 غرز باخدهم مع بعض زي ما كنا بنعمل ايه في السطور اللي فاتت كده. 1 2 3 وفوق غرزة الحشو كمان يبقى 4 و3 من اللي جاية 5 6 7. كده معايا 8 حلقات على الابرة. الف الخيط واخرج منهم كلهم و1 2 3 سلسلة والغرزة اللي جاية على طول فوقيها غرزة حشو. نرجع 3 سلسلة 1 2 3 وبكرر 1 2 3 4 5 6 7 غرزة باخدهم مع بعض كده. 1 2 ان انا بيكون معايا بلف الخيط على الابره بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره كده. 3 4
5 6 7. 8 حلقات على الإبرة، بلف الخيط واخرج منهم 1 2 3، وفي الغرزة اللي جاية على طول بعمل غرزة حشو 1 2 3، واخر 4 غرز باخدهم معايا في حلقة واحدة كده 1 2 3، وغرزة الحشو الأخيرة اهي 4. كده احنا شرحنا مع بعض. في الآخر خالص هقفلهم بحلقة واحدة بس كده. شرحنا مع بعض 4 سطور 1 2 3 4. علشان ابتدي اشتغل بقى السطور اللي فوق هم الأربعة اللي بكررهم، ببتدي اشتغل زي السطر الأول والتاني والتالت والرابع، ارجع اكرر أول تاني تالت رابع، أول تاني تالت رابع، وهكذا. يعني برتفع ايه يا بنات زي الأول بالظبط. ارتفع 3 سلسلة 1 2 3، والف شغل الناحية التانية. ولو حابين تعتبروها عمود اوكي، حابين تعتبروها مجرد سلاسل ارتفاع، هنشتغل في الفراغ الاول هو اهو فوق الغرزة نفسها اهو كمان 4 اعمدة، لكن هنشتغل 1 2 3. لو هنعتبر السلاسل عمود مش هشتغل تاني، لو مش هنعتبرها عمود بشتغل كمان عمود اوكي. انا هعتبرها عمود لان انا كده في بداية السطر مفيش مشكلة. وبعد ما بشتغل بسيب الثلاث سلاسل واروح فوق غرزة الحشو واقفل بغرزة حشو اهو زي ما احنا شايفين كده اكتملت. بصوا هتيجي بقى انا عندي هنا دي نص دايرة اوكي، ارجع الف الخيط واشتغل فوق الغرزة هنا اللي في المنتصف دي 7 عمود 1 2 3 4 5 6 7. هسيب السلاسل واروح فوق الحشو اشغل حشو وهكذا 7 عمود حشو. هنا في النهاية هيكون معايا 4 غرزة عمود في الفراغ الأخير. هكمل ال7 عمود دول والحشو وارجع لكم نكمل الغرز الأخيرة مع بعض كده. بعد ما خلصنا ال7 عمود والحشو هروح اشتغل في أول فراغ عندي 4 عمود كده 1 2 3 4. بخرج من حلقتين واسيب بقى اللون الأبيض تاني وارجع للون اللي احنا بنبدل فيه. ممكن تشتغلوها بمجموعة ألوان على فكرة، مش شرط لونين بس يا بنات زي ما احنا حابين. هرجع بقى اكرر نفس السطر رقم 2 اللي كنت بشتغله، اني بشتغل غرزة حشو، برجع باخد بعد غرزة الحشو باخد 3 سلاسل واشتغل 7 عمود وارجع حشو في الغرزة اللي في المنتصف. يعني باخد ال7 عمود دول وحشو هنا و3 سلاسل وبشغل 7 و3 سلاسل حشو و3 سلاسل 7 بشغل بعد كده 3 سلاسل وغرزة الحشو. بكرر بقى السطر رقم 2 و3 و4. يعني كل الحكاية ان انا غرزتنا كلها بتكون تكرار للاربع سطور الاولى، وبنبدل الالوان زي ما احنا شفنا بكل بساطة بكل سهولة. لو حابة تعمليها بطانية بيبي او مفرش سرير بتكون غرزة من الغرز المميزة جدا، لان زي ما احنا شايفين هي قد ايه تقيلة ومش فيها فراغات من الجهتين، بتكون شكلها حلو ونظيف مفيش فيها اي خيوط بتكون باينة من هنا او هنا. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، اتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة. ودي طبعا بناء على طلباتكم البنات الكتير اللي دايما بيقولوا لي يا رندا من فضلك عايزين غرز نشغل بيها بطاطين للبيبي او بطاطين او مفارش سرير، علشان كل سنة وانتم طيبين داخل علينا موسم الشتاء ومحتاجين يكون عندنا كم كبير من الغرز والمربعات بحيث ان احنا نكون مفارش حلوة كتير مع بعض. اتمنى ان الفيديو النهاردة يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.